برشا ناس يسالوني بربي العمارة وين؟ اللي مثلتوا فيها. نقول لهم ليه، راهو دبوا في الشرقيه، يتصدموا. هو دبوا في الشرقية؟ كيفاش دبوا هكاك؟ دبوا هذيك الكل هو عندنا des بنية قديمة. ماهيش بنية قديمة، هو dépôt garage محلول complètement، او باش نطيح لهم الحلمة. باش تدلهم الحلم. تدلهم الحلمة اللي كانت في مخاخهم. Dépôt كبير، dépôt معناها تحط فيه انت les décors والحاجات القديمة نتاع التلفزة والكل، et ben partie منه هذاك الكل contreplaqué، ال séparation هذيك كلها ب les contreplaqués نتاع ال cabinet، نتاع les appartements، نتاع ستوديو، نتاع غيره. الدروج هذاك اللي تشوفوا انت طالع ما عنده وين طالع، فما حيط واقف قدامه. تقولي هذاك ماهوش دروج. لا، اي معناها décor تشوف درجات طالعين، t'as l'impression اللي هو طالع ال deuxième ولا troisième، لا فما لا deuxième لا troisième، فما حيط قدام الدروج. معناها سفيان الشعري الله يرحمه كي طاح من فوق السطح، معناتها ما فماش منها الحكايه. لا، ما فماش منها. و الباقي الكل هذاك زليز bien sûr ورق، que ce soit في القاعة ولا الفوق ولا لا. نحكي في هذا مش بالحق فديكه، يعني باش نهد لهم الحلمة اللي كانوا يتخيلوا فيها. دار النصر. في شو نقول لك، حتى دار النصر حقيقية في السطح. في السطح نتاع ال dépôt. في السطح نتاع ال dépôt. تأزموا، مش باش يرقدوا الليل. وانا مانيش باش نكمل الحصة، مش هو مش يرقدوا. اسمع، خيبة امل على وجهها. في الوجوه الكل. اسمع، قل لي الشعب التونسي مأزم وانت كملت على مرمته. انا مازال عندي امل باش نقول لك بلي دار النصر حقيقية. اي، باش نقول لك انا، اي هذيك حقيقيه، يرجع لك هكا شوية اما لا لا لا، هذيك سطح نتاع، لا نقول هكا c'est vrai que اما باش نوريك زاده اللي راهو عندنا des techniciens طيارات على الاخر على الاخر على الاخر، و des jeunes فيهم الكبار وفيهم الصغار، وراهم يعملوا العجب اذا كان يلقاو فرصة باش يخدموا. معناها تشوف انت وقت اللي تشوف في l'image jamais تصدق اللي عمرك شفت دز على حيط ولا حاجه، خاطر contreplaqué كان واحد يدز عليه يتيح يتيح. لا لا، انت شوف شوف rien que l'espace باش تشوف. نعيط له المايسترو سلاح الدين السيد بالنسبة لي انا، على خاطر وقت اللي ترى انت quatre ولا cinq caméras يصوروا في l'espace هذاك كيفاش معمول وديكور وكل، et ben في كل كادر وقت اللي ترى les cadres، les tableaux، راهو ورا الكادر راهو فما نقبه في تاع الكاميرا. معناها المشكلة انه فما برشا ناس وقت تشوف لي حل هاجموه على اساس انه bon حاجة تضحك وندرا شنو، mais شوف لي حل كنا نخدموا من 6 نتاع الصباح حتى ل9 ل10 نتاع الليل.